السلام عليكم اخوتي الرياس، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس؟ ثانيه كما وعدت الاخوان انا غنعمل فيديو على السبينينغ، على سورتو الطعوم الصناعيه اللي كنستعملو في السبينينغ. من بعد العوده ديالي من الصالون دو بيش ديال نونت. اليوم حاب نتكلم لكم على واحد لا تيت بلومبي، واحد البرودوي تيت بلومبي كنسميها تيت بلومبي ارتيكولي ولا ليد فليكس بالانجليزيه، اللي هي هادي. هاهي ان تيت دايره كيلبيه كوم ان بتي بونبون، فيها دو تخو، وكتكون فيها هاد لاكراف هادي. هاد لاكراف عامله بحال هكا، لاكراف كتدخل في وسط منها، كتولي فيها جوج عوينات، عين كتكون شاده في لامسون وعين شاده في لاكراف ديال الخيط اللي جاي من الموليني ولا من القصبه. هي هادي كنستعملوها ساهله. كندخلوها باغ اكزومبل هكا، كنستعمل هاد لامسون كتجي هكا بحال هكا. كندخلو لامسون بحال هكا وكندفعوها لداخل. افرض انا هاد لامسون هذا داخل فيه الطعم الصناعي اللي هو كيكون بيان سور كيكون سوبل، ان لوغ سوبل. كتجي بحال هكا ارتيكولي، لامسون كيلعب كيما با مع لا با. الحاجه اللي ساهله اللي زينه في هادي من ايجابيات ديال هاد لا تيت بلومبي هو ان بهاد لا تيت اون سول تيت نقدروا نصيدو النهار كامل، ما كنحيدوهاش، كتبقى راكبه في وسط المونتاج ديالنا اللي جاي من القصبه. كنحيدوه غير لامسون والطعم اللي فيه، كنحيدوها ونعاودو نركبو واحد اخر لون اخر ولا شكل اخر ونعاودو نردو لا تيت بلومبي ديالنا. ولا نقدروا نحتفظوا بهذاك لو لا ونقدروا نبدلوا لو غراماج ديال لا تيت اللي كتبدل. كنحيدوا لا تيت نديرو تيت نوتخ تيت 20 غرام 10 غرام 15 غرام وكنعاودو نركبو باش يهبط هذاك لو لوغ. الا بغينا ننزلوه ينزل بزاف، ينزل لتحت يعوم بزاف كننزلوه. داكشي علاش كنسميوها ان تيت بلومبي ارتيكولي. دابا غنوريها لكم في بعض المونتاجات بحال هذا. في هذا Sonail LB avec un hameçon 3-0 et une tête plombée articulée des dégâts كما كتشوفوا. ها هي comme vous voyez طعمها لوغ سوبل مرخي ملعوب كيلعب كيما با، يا با دو سوسي. ملي كنبغيو نبدلوها كما قلت لك كنبغيو نبدلو هذا ما نحتاجوش اننا نحيدو كلشي، كنحيدو هاد لاطيط هادي بحال هكا الي لا ها لاطيط، ونحطو هذا ونهزو واحد اخر في اون اوتر كولوري ولا في لون اخر ولا في شكل اخر ولا في نوع اخر ولا ماركه اخرى وكنركبوه في لاطيط ارتيكولي ديريكتومون وهاني مصيد. كاين هذا. دابا غنوريكم شويه من انواع ديال لي لوغ اللي عندي. بيان سور كما كتعرفوا كاينين بزاف وكل شركه كتلقى عندها السميه ديال تاع لو لوغ avec دي كوداج اكس اش اكس بي بلا فلاش ولا البلاك مينو ولا ça reste tout le temps c'est que de commercial. La plupart du temps c'est des commercial, c'est que de nom, c'est que de marketing. اللي خاص يعرف بنادم هو كاين دي لوغ سوبل اللي هما هذا كيكون هذا لو كور ديالهم سوبل كيلعب. Les leurres durs وهاد لي لوغ دور بيان سور فيهم انواع.
فيهم انواع ديال على حسب اش بغينا نصيدو. هاد لي لوردور فيهم 3 سونس ديجا. فيهم لو فلوتون، لي لور فلوتونت يعني اللي كتعوم كتبقى فوق الماء. الا حبستي مبقيتش كتجمع الخيط وطلقتيها ورخيتي عليها كتطلع فوق الماء، كتوقف تقريبا جينيرالمون كلهم كيوقفوا بحال هكا، كيبان لك الراس ديالها خارج من الماء. كاينين لي لور اون سسبونسيون يعني كيعوم كيكون ها الماء كينزل هو واحد 30 ولا 40 سنتيمتر كيبقى واقف هكا بحال هكا بجنب، ما كيغوص لتحت في الارض يغرق، ما كيوصلش للقاع، ما كيطلع فوق الماء كيبقى واقف. وكاين لي كولون هما اللي كيهبطوا، هي كتوقف انت من الجماع عليه كينزل هو ديريكتوم كيبان لك نازل هكا حتى يوصل للقاع ديال البحر. دونك فهادو بيان سور عندي بزاف. وكاينين لي جيك هما هادو لي جيك كنصيدو بهم على تخان ولا لونسي غامني رابيد، كيضرب عليهم بزاف د الحوت. فيهم انواع، كاين اللي فيهم لاسيست هو هاد لو دوزيام هامسون كيكون بواحد لاكورد، و لو تريبل تحت فيهم ديفيرونت كولور سيلون لا مير. دونك نوريكم بعض من لي لور اللي عندي لي مونتاج. كما قلت لكم سانداليل ال بي دو سافيج غير، ها هو هذا سي ان توري. Il y a le Easy Shiner en 5 pouces avec un hameçon en 3-2, 3-0. Et d'ailleurs, j'ai oublié de mentionner une chose sur les leurres souples. Il y a deux types d'hameçons. C'est un hameçon texan يعني كيدخل في وسط لو كور وكيخرج كيكون مخبي. من لي زافونتاج ديالو هو قلة البغيل، ما كيبانش للحوت تيضرب فيه عاد كيطلع بحال هكا كيخرج. on appelle ça un texan, c'est un montage texan. وكاين ان مونتاج فيكس بحال هذا hameçon فيكس كيكون في لا تيت بلومبي لاصق فيها ديريكتومون il bouge pas. وبما انني شديت هذا في يدي غادي نوري لكم. هذا سي لو بومبل سلوغ. هذا لا تيت هذا اللي فيه سي تيت بيركلي اون دي غرام. وكاين هذا في لو فيغ افيك اون تيت. هذه لا تيت هذه ما ديالوش، هذه التيت ديال الكريزي دو شي فيش. هذه سي اون تيت دي غرام جو بونس اوسي. هذا il est magnifique pour le bar et pour le jaune. عندنا le slug go de chez Bass Assassin, hameçon كما كتشوفوا texan avec une tête plombée de 10 grammes. Et en final on a le Sakura, le Sakura là avec le slug go. هادو صغار، هادو كنصيدو بهم تقريبا on appelle ça le rock fishing، يعني كنصيدو من يا اما من البور يا اما من شي بلاصه اللي فيها الصخر، ولكن كنصيدو على الحوتير كومون دير pour s'amuser بحال لا ستريت فيشينغ اون فيل مي on l'a fait on fait en rock fishing avec des petits leurres et avec des petits poissons. كنصيدو على الدراري صغير ولا على مره كيبدا يضرب سورتو على لي جيك كيضرب المولي البوري. كاينين اليوم هما ça c'est de la marque Yum avec différentes têtes plombées. Et voilà. Même dans ce songeant là
هادو مخيرين الدراري. لو fameux one up. Là avec un hameçon fixe, tête plombée, et avec un texan. Voilà le texan qui sort comme ça. Avec une petite taille, tête articulée, et un hameçon texan. Les fameux Crazy de chez Fish. هادو مزيانين لو جون والدراري. هنا c'est la nouveauté. Ça c'est le 360 de chez Strom. هادو خديتهم البارح. C'est magnifique. هنايا في le 21 غرام، هنايا 19 غرام. لي فوالا. هادو فاش كيطيح في وسط الماء كيوقف، هذا نقولو هذا هو القاع، كيبقى واقف هاك في القاع، لا تيت محطوطه في وسط الماء، محطوطه في الارض، والدياله ديالو مهزوزه. ولا ملي كنديرو ليه اون بتيت انيماسيون كيبقى غادي مع داك الارض وهاديك الدياله كتلعب. سي ان تري بو، جو بونس il va faire ravage cette année. 360 Strom avec participation ديال Rapala. Les fameux Black Minnow avec différentes tailles et différents coloris, petits, transparents avec paillettes, corps blanc, tête plombée rouge. C'est une édition limitée parce qu'il y a des billes. Normalement le ما فيهمش des billes. هذه فيها des billes. C'est une édition spéciale. Ou bien sûr les Black Minnow ils sont tout le temps en texan. Delaland, une très belle marque. Rapport qualité-prix, magnifique. Les trois, ils coûtent des euros. Plus solide que les Black Minnow, sincèrement, faut le dire. Aussi en texan, montage. هادشي بالنسبه اللي كنستعمل انا، كنستعمل بارفو كنستعمل هادو ديال كابيرلون، سورتو لا كنا اون سورتي اون باتو. هادي اون كولور اون دي في المغرب ولا تاعنا كيقولوا لها مالبورو، التيت روج و الكور بلون، وفيها خرصه اخرى لتحت. هاد الخرصه اخرى كوم في هادوك لي 360 فيهم تما خرصه، يا اما كنزيدو un deuxième triple هنايا فيزيكا، يا اما كنزيدو une cuillère pour plus d'attirance. Maintenant on passe à les leurres dures. هذا يوزوري 3D، هذا عنده إناج كتحس بها في وسط لاكان. هذا فلوطون، هذا كيطلع ملي كيوقع، ملي كتحبس كيطلع، عنده عومة 3D. هادو سي دي كوبي كي جي اشتي 10 شريتهم ب 100 درهم. سون مانيفيك، لاناج ديالهم مخيره في وسط الماء، فيهم دي بي بون دي فيبراسيون. هاد الانواع كنسميهم ديال جيرك بيت، رابالا، ماكس رابالا، ماكس رابالا هنايا. هادو l'animation ديالهم on lance, on tend le fil et كنديرو القصبة de côté، soit on ramène en linéaire كنمولينيو عادي ما كنديرو والو، soit on donne soit des petits coups de tête tac tac et en même temps on mouline tac tac. Le leurre il vrille à droite à gauche, à droite à gauche, à droite à gauche, soit des coups pas suivis mais des gros coups جرة
كتجرد مزيان، يعني لو لوغ كيمشي وعاود يرجع كيبقى يمشي زيكزاكي سواء فيرتيكال كنهزو ولا كانوا عموديا، فهمني سورتو لي كنكونو في الباطو كنكونو كنصيدو شويه في الغرق. وكاينين هادو لي فامو لوغ دو سورفاس، انا جبت لكم لي سو كي سون كونو. عندنا هذا زيكلاو، عندنا لو فامو باتشينكو تايسون، عندنا لو فامو استوري اون تاي 90. ان شاء الله غادي ناخد لو 110 بيانتو لان هذا صغير بزاف. et on a le super hawk. هادو سي دي بواسون كي بيش اون سورفاس. سورفاس يعني ملي كيكون الحوت طالع فوق الماء كنشوفوه بارفو on appelle ça la pêche à vue. مرات كنصيدو ا فيو، كيبان لنا الحوت وكنصيدو عليه ا فيو، كنلونسيو قدامو. هادو كيبقاو عايمين فوق الماء، كتشوفهم فوق الماء جايين. لا بلوبار ديالهم كيمشيو هكا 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 هكا. انت كتلعب به غير بهذيك هاد هكا هكا السرعه ديالها والجبده ديالها، واش هير هكا هكا ولا هاك دوات غوش دوات غوش دوات غوش كبيره، ولا بسرعه ولا بشويه. هنا فين كتختلف الانيماسيون بالبو ديالها كان. اما جميعهم كيديروا دروات غوش دروات غوش دروات غوش دروات غوش. هادو مخيرين في السياده ملي كيكون البحر واقف يعني كنقولوا زربيه زيت، كيبانوا ليك جايين كيديروا الموجه في وسط الماء وفي نفس الوقت فيهم ديبي كيديروا الصداع، دونك كيثيروا الانتباه ديال الحوت. وكتشوف وحلاوتهم هي انا كتشوف لاطاك اون ديريكت، كتشوفها يعني الحوت كيضربها فوق الماء كتشوفها كيضرب عليها وانت جايبها. ها فين كاين حلاوتها. وسورتو هو الحوت كتعرف واش كاين الحوت ولا ما كاين. ملي كيضرب عليها الحوت وكيرطيها كتعاود تلونسي في نفس الاتجاه نفس البلاصه، ما غايرطيهاش غادي يعاود يجي يضرب عليها، ما يخافش منها. وبيان سور كاينين لي جيغ سون دير لي مارك. Sincèrement, les marques, ils ont rien. Il n'y a pas. Comment dire? Il n'y a pas une grande différence. N'importe quel jig, il peut faire la différence. نقدروا نصيدو به، ماشي خاصو يكون. سورتو لي كولوري بارفوا وي، هذا كيعتمد على حالة البحر، ماشي الماركة اللي كتفي لا ديفيرونس بارابور هادشي. سي لي كونديسيون كليماتيك، واش البحر مغموق، واش فاتح، واش محرك، واش واقف، واش كاين الغرق، خاصنا نهبط خاص واحد يجي يكون شويه كبير. سورتو واش كنصيدو فيرتيكال يعني كتنزل الجيك تحت منك وكينزل هكا عمودي، ولا كتصيد على تخين ما كيهبطش الجيك بزاف، كيهبط واحد 1 متر ولا 1 متر 50 كيبقى غادي في الماء، كنسموها على تخين بالباطو. ولا ميم دوبا ملي كتكون موليني ا غروند فيتاس. هذا كيعطي ملي كيكون حوت لعب كنصيدو كنتفرجو. سورتو كنبقاو نتفرجو على بزاف د الحوايج، نتفرجو على الدرعي، على اليوجال، نقدروا نضربو به لا دورات كريز. ايوا نعم اسيدي، الدور هذا كضرب عليه هذا، او ميم حتى الشرغو كيضرب عليه، كابايلا الشران كيضربوا على ليجيك. فوالا خوتي، نتمنى نكون فدتكم شويه. ماشي بالضروري يعني يكون عندنا من كلشي هادشي، ما كنحتاجوش هادشي كاملو، غير تكون عندك حاجه. سورتو هاد لي لوغ سوبل هما اللي يكون عندك بزاف، لان ساهل هما اللي كيعطيو بلوس دو ريزولتا على هاد لي لوغ. بالنسبه لنا حنا هنايا لي لوغ سوبل كيعطيو بزاف لو ريزولتا على الدور. و صراحه بالنسبه للمغرب هاد لي لوغ دو سورفاس ما لاقينش، لان لحد الساعه في علمي ما كاينش شي مصيد في المغرب نقدروا نصيدوا به على الدرعي افيك دي لوغ دو سورفاس. ما عدا الا كان شي واحد في الاخوان عنده شي مصيد وساكت عليه وبغاش يقول لنا فيه،
مي حتى ساعة معمرني شفت شي بلاصة اللي نقدرو نصيدو بها بلوغ دو سورفاس. كيصيدو بزاف بلي ماكس رابالا ولا رابالا، يعني لي جاك بيت. فوالا خوتي، اللي عنده شي تساؤل مرحبا في اي وقيته يتصل بيا على الخاص ولا في كومونتير، مرحبا نجاوب خوتي. تحياتي للجميع والسلام عليكم. والسلام للاخ حميد، تحياتي اخوان.